السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قبل ما ابدأ الفيديو بتاعنا اعملي لايك ودوسي على كلمة اشتراك وفعلي زر الجرس ودوسي على كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه. هنا بقى نعمل ايه؟ نعمل محشي النهاردة ان شاء الله. اول حاجة عملتها جبت الحلة بتاعتي كده ونزلت فيها بسمنة وزيت، وبعدين ببصلية كبيرة، وبعدين فضلت اقلب فيها لحد ما دبلت كده، ورحت جبت قرن شطة وقطعته عليها، وبعدين رحت ما البصلية دبلت رحت حاطه فصين توم مهروسين وفضلت اقلب فيهم لحد ما البصلية احمرت خالص، وبعدين رحت جايبه الطماطم نزلت على البصلية ورحت حاطه لها البهارات بتاعتي. حطيت كزبره ناشفه وكمون وفلفل اسود وشويه من الملح وشويه من الشطه، بس مش بضيف اي حاجه تاني. وسبتها بقى تطيب مع نفسها تتسبك كده، وكنت غسلت الخضره بتاعتي وجبتها بقى ايه بقطعها كده زي ما انتم شايفين. الخضره بتاعتي عباره عن ايه؟ شبت وبقدونس بس، مش بحط كزبره خضرا عشان مش بنحبها. وهنا بقى كنت قورت البتنجان ووضبت ورق العنب وسلقته زي ما انتم شايفين كده. هنا بعد ما سلقت ورق العنب جبته بقى علشان افرده كده ويبقى جاهز معايا على طول. ورق العنب ده انا بسلقه ازاي؟ بجيب حله فيها شويه ميه مغليه، بحطها على النار يعني فيها ميه بتغلي، بروح نازله عليها بشرايح ليمون واحط عليها كمان شويه من الملح، وبنزل بورق العنب بتاعي تقليبه واحده كده وبروح مطلعه عشان مش بينفع ينساب كتير على النار. وبعدين بطلعه ببرده كده تحت الحنفيه بميه بارده وبعمله كده زي ما انتوا شايفين. محشي ورق العنب ده بيبقى حلو قوي على فكره، جميل. اللي زي بيحب ورق العنب يقولي. بفضل اعمل كده لحد ما بخلص كل الورق اللي معايا. هنا خلاص التسبيكه بتاعتي كانت اتسبكت، نزلت عليها بالرز هقلب فيها شويه كده وبعدين اروح نازله عليها بالخضره بقى. وهنا الناحيه التانية كنت قطعت بصلايه على قرنين فلفل وشويه زيت وحطيتهم عشان اعمل بيهم اللحمه بتاعتي طيبه زي ما انتم شايفين كده. بقلب في لمده دقيقه كده الاول وبعدين بحط الخضره كده اهو. محشي كان تحفه بصراحه، هو مش معمول النهارده، معمول بقاله كام يوم، الفيديو متصور بقاله كام يوم. هنا بقى لقيته عايز شويه ملح فرحت حطيت عليه. اهم حاجه يكون حاطه زيت كتير كده. بس انا خلاص خلصت ورجعت للبصليه بتاعتي تاني. ايوه يا جماعه البطيخه طب ورينا التلاتة ب10. شوفوا طعمها مسكر اوي والله. جايبه بكام؟ ايه جايبه بكام الواحده بجنيه ونص. البطيخه التلاتة بكام؟ تلاتة بكام؟ ب10. خلاص بقى كده رجعت للبصل بتاعي لحد ما وصل للون دوت ورحت نازله عليه باللحمه بقى. لو عايزه تحطي فلفل حامي حطي، مش عايزه بلاش. انا حاطه فلفل اللي هو الرومي دوت عشان اولادي وكده. خلاص كنت خلصت اللحمه. وهنا بقى جبت بطاطسايه، بحب احط بطاطسايه في الحله بتاعه المحشي من تحت. في البتنجان في الكرنب لا، بتبقى جميله، بيبقى طعمها حلو، بيبقى بقى شاربه ايه طعم الشوربه كده، واخده من طعم الخلطه بتاعه المحشي، بتبقى جميله. وهنا كنت مقوره البتنجان بتاعي وغسلته، وهنا بقى بحشيه بس ايه مش بملاها للاخر بقى، يعني بملى 3/4 كده وبسيب الربع فاضي بيدوبك بقى انا بعمل الرز فيه كده، علشان لما يستوي طبعا الرز بيزيد علشان ايه ما يبقاش مليان قوي ويبقى شكله مش حلو، او زي ما انتم شايفين كده.
البتنجان انا اللي مقوراه، بس كنت مصوره الحته دي بس للاسف اتمسحت. خلاص هنا كده كنت خلصت البتنجان بتاعي، وكمان عملت قرنين فلفل معاه، وابتدي بقى اعمل ورق العنب. سهل جدا ورق العنب على فكره. عندي سفيان ابني ما كانش بيحبه، فرحت انا قلت له حلو ودوقه ومش عارف ايه، فراح قايل لي ماشي. من ساعه ما اكله عجبه بقى، كل شويه ايه يقول لي اعمل لنا محشي ورق عنب. هنا بصراحه هما كانوا هو شويه صغيرين، لقيتهم مش مستاهلين ان انا احطهم في حله صغيره وكده، فعادي لما بيكون شويه صغيرين كده بحطهم على البتنجان من فوق، بيبقى طعمهم حلو. الاتنين بيشربوا من طعمه بعد كده، بتبقى طعمهم حلو. انا بحط شويه رز صغيرين، بعدين بجيب الطرف ده على الطرف ده وببتدي الفه بكل سهوله. قولولي بقى ايه رايكم في شكل الخلطه بتاعتي، ولو وصلتم لحد هنا ما تنسوش تصلوا على النبي وتكتبوا لي اكتر حاجه عجبتكم في الفيديو. انا بقى بحب ورق العنب جدا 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 جدا. يعني عندنا كده اختي مش بتحبه، تقولك لا مش بحبه عشان في مزازه، فانا بقول لها لا، احلى حاجه المزازه اللي في ورق العنب دي، انا بحبه عشان كده اصلا. هنا كده بعد ما خلصت جبت الشوربه بتاعتي وحطيت المحشي على النار وبزوده بقى، بزوده لحد الشوربه يدوبك ما بتبين، مش بعدي المحشي اهو، بس زي كده، مش لحد ما يبان. واللحمه بتاعتي خلاص كده كانت خلصت. هنا بقى ولادي وجوزي بيحبوا اعمل لهم سلطه جنب المحشي، فجبت شويه خضار كده علشان اعمل لهم شويه سلطه. المحشي ده كان عايش حياته على النار بيطيب، وانا كنت بعمل لهم السلطه، وكنت خلاص خلصت، ما كانش في حاجه تاني، ولا كان في مواعين ولا اي حاجه. المواعين اللي كانت بتتوسخ كنت على طول وانا واقفه على الحوض كده بروح غسلاها، عشان اصلا مش بحب اكون مواعين. انت ميتين بقى على خيارتين، على شويه خضره، حته كابوتشا، حاجات كده يعني. السلطه بتاعتي ديك جميله، انا احلى واحده بتعمل سلطه. مش بشكر في نفسي والله، نعمل سلطه كلنا بنعرف نعمل سلطه عادي يعني، بهزر معاكم. حطيت بقى كابوتشا وشويه بقدونس وبصلايه صغيره كده، ولو في جزر كنت حطيت، بس للاسف انا ما عنديش. برضو اللحمه كانت عايزه جزر بس ما عنديش، فعادي مفيش مشكله يعني، مش هنقف عليه. كانت جميله وكان طعمها حلو، احلى من ام جزر كمان. خلاص هنا ده شكل السلطه بتاعتي، وهنا المحشي اهو كنت بوريهولكوا وهو بيغلي، يغلي شويه، واول ما الشوربه بتاعته بتقل شويه بروح موطيه عليه. هنا خلاص خلاويص خلصنا. قولولي بقى ايه رايكم. بص ده شكل المحشي والسلطه. دي بقى اللحمه كانت خطيره بجد، لازم تجربوها، حلوه قوي. بصوا بقى المحشي كان تحفه ازاي. زي ما قلت لكم بقى تنسوش تعملوا لايك ودوسوا على كلمه اشتراك وفعلوا زر الجرس ودوسوا على كلمه الكل، عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه، واكتبوا لي اكتر حاجه عجبتكم في الفيديو. بصوا بقى بوريكم المحشي من جوه، بصوا الرز مفلفل ازاي، بجد تحفه. تسلم ايدك يا بنتي يا دودو. يلا اشوفكم في فيديو جديد، باي.